العزاء في الشيراتون والهيلتون والرويال ميراج. كل أعداء الوحدة الترابية المغربية وكل أعداء المملكة المغربية ينصدمون، يتألمون، يتبردعون، ينزعجون ويتفاجؤون ولا يصدقون، بالفعل لا يصدقون. وحظ سعيد لإخواننا السعوديين في 2034 خصوصا بعد خروج كل ملفات المنافسة، فلم يتبقى سوى ملف واحد يمكن أن ينافس في ملف إخواننا السعوديين، هو ملف أستراليا وأوقيانوسيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم إخواني في هذا اللقاء الجديد. المفاجأة الكبرى، مفاجأة القرن وإعلان رسمي: المغرب يكسب تنظيم كأس العالم. قرار تاريخي، قرار بالإجماع، نعم بالإجماع. كل دول العالم وراء ترشيح المغرب ومن معه لإقامة تظاهرات كأس العالم 2030. خبر حصري: شرف كبير، شرف كبير للمغرب والمغاربة. العزاء في الشيراتون والهيلتون والرويال ميراج. كل أعداء الوحدة الترابية المغربية وكل أعداء المملكة المغربية ينصدمون، يتألمون، يتبردعون، ينزعجون ويتفاجؤون ولا يصدقون، بالفعل لا يصدقون. الخبر الذي هز أركان هذه الدول التي تكن العداء للمغرب وشعب المغرب. بالفعل المغرب أصبح رقم صعب في العلاقات الدولية. المغرب أصبح ذو مكانة مهمة ومتميزة على صعيد التوازنات الدولية. بلاغ من الديوان الملكي، وكل خبر صادر من هذا الديوان، من هذه المؤسسة الملكية، فهو يعتبر قرار ذو مصداقية وموثوق رسميا وأكد على رسميا الاتحاد الدولي لكرة القدم يقرر بالإجماع، نعم بالإجماع، وأكد عليها اختيار المملكة المغربية بشكل رسمي، زائد إسبانيا والبرتغال معه كترشيح واحد ووحيد لتنظيم مونديال كأس العالم 2030 لكرة القدم. وكما قلنا بلغ للديوان الملكي يبشر المغاربة وكذلك يبشر الإسبان وكذلك يبشر البرتغاليين ويشكر الجميع على ثقتهم. هذا القرار من اللجنة التنفيذية للاتحاد الدولي لكرة القدم إشادة واعتراف بالمكانة المرموقة للمغرب بين الأمم الكبيرة. وبهذه المناسبة عرب جلالة الملك عن تهنئته لمملكة إسبانيا وجمهورية البرتغال، مجددا جلالته التأكيد على التزام المملكة المغربية بالعمل في تكامل تام مع الهيئات المكلفة بهذا الملف في البلدان المضيفة. المشكل الآن البعض لا زال لم يستيقظ من صدمة تنظيم المغرب كأس إفريقيا وما رافق ذلك من تحليلات عن الجوساسة والكولاسة وما شابهها لتصطدم بتنظيمه لكأس العالم 2030. ألف تريليون مبروك للمملكة المغربية وللشعب المغربي ولملك المغرب. وحظ سعيد لإخواننا السعوديين في 2034 خصوصا بعد خروج كل ملفات المنافسة، فلم يتبقى سوى ملف واحد يمكن أن ينافس في ملف إخواننا السعوديين، هو ملف أستراليا وأوقيانوسيا. وبالتوفيق لإخواننا في المملكة السعودية فهذه الرغبة تعد انعكاسا لما وصلت إليه والحمد لله من نهضة شاملة على جميع الأصعدة والمستويات كافة، الأمر الذي جعل منها مركزا قياديا وواجهة دولية لاستضافة أكبر وأهم الأحداث العالمية في مختلف المجالات. والبطولة الاحترافية بالمملكة العربية السعودية خير دليل على ما نقول، فهي أصبحت تنافس أكبر الدوريات العالمية باستقطابها للعديد من نجوم كرة العالم الدولية، فمسيرة موفقة لإخواننا السعوديين. تهانينا لجميع العرب والمسلمين الذين عبروا عن فرحهم ودعمهم لإخوانهم المغاربة بعد الفوز بهذا التنظيم الذي سيجعل المغرب والمملكة المغربية تدخل في التاريخ العالمي من أوسع أبوابه. اليوم والحمد لله نبدأ فصلا جديدا في تاريخ كرة القدم المغربية، خصوصا بعد الملحمة التي عاشها المغرب في قطر وجعلت كل العرب والمسلمين وجميع دول المعمور تهتف وتحمل أعلام المملكة المغربية. فهذا الفوز جاء بعد الاجتماع الذي عقدته الفيفا والذي وافق عليه مجلس الاتحاد
مع أخذ قيمة اعتبارية وسياق تاريخي لانطلاق أول كأس للعالم التي احتضنتها أوروغواي عام 1930. تم الاتفاق على إقامة 3 مباريات في دول أمريكا الجنوبية: الأرجنتين، الباراغواي والأوروغواي، وبذلك ستكون هناك بصمة عالمية 2030. كأس العالم ب3 قارات و6 دول للاستمتاع باللعبة الجميلة وكذا الاحتفال بمئوية كأس العالم. يعني هنا خصنا نفهم واحد القضية، هناك من يروج بأن كأس العالم ستقام ب4 قارات وبأنها ستقام ب6 دول عوض 3، وهذا كله خطأ في خطأ. المشكل هنا أنه اتفق الاتحاد الدولي مع دول أمريكا الجنوبية على أن بمناسبة الذكرى المئوية لتنظيم تظاهرة كأس العالم، اتفق الاتحاد الدولي مع هذه الدول بإقامة 3 مقابلات. الأولى لهاتين الدول هي الأرجنتين والأوروغواي والباراغواي، على أن تقام المقابلات الأولى 3 في هذه الدول لكي يتم الاحتفال بمئوية مرور 100 عام على انطلاق تظاهرة كأس العالم، وهذا هو الأساس. أما الأمور الأخرى التي تتحدث عن 6 دول ستقام بها فكل هذا هراء في هراء. الدول التي إلى حد الآن مرشحة والمرشحة الوحيدة لتنظيم كأس العالم هي المغرب، إسبانيا، البرتغال. أما عدا ذلك فكله هراء في هراء وكلام ليس له أي مصداقية. نهنئ الشعب المغربي ونهنئ إسبانيا والبرتغال، وإلى لقاء آخر إخواني أخواتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي.